महफिल है, आपकी तिलावत और शुरकाए इखलास की मुबारक समाअतें अल्लाह तबारक व तआला आपकी ज़ुबान, गले और सीने को तिलावत कलाम पाक के लिए खोल दे। इस मजलिस के पहले हिस्से में आखिर में जो मुसाहिब पढ़ करके गए थे अजीज अहमदुल्लाह बरकत रवि, उनके लिए ढेर सारा पहले इनाम का ऐलान किया जा चुका। कारी कासिम साहब बरकत रवि जो हमारे हकम में मौजूद कीजिए। عن سليم عن الإمام حمزة الكوفي من طريقين يقسم من كتاب الكامل للهدى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فخرج منها خائفا يترقب. قال رب نجني من القوم قال رب نجني من القوم الظالمين. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي قال عسى ربي
وجيء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من
ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقي لهما. جميل. ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقي لهما. الله. فسقي لهما ثم تولي إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجيءته إحداهما تمشي على استحياء
نجوت من القوم الظالمين. إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها رفع سمكها فسويها وأغطش ليلها وأخرج ضحيها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها أخرج منها ماءها ومرعيها والجبال أرسيها متاعا لكم ولأنعامكم صدق الله العظيم. قرأ بها بطحاء على أبي الحسين الفارسي وقرأ على أبي الحسن الحمامي وقرأ على ابن مقسم وقرأ على إدريس الحداد وقرأ على خلف وقرأ على سليم وقرأ على حمزة زياد الكوفي وقرأ حمزة على الأعمش وقرأ على ابن مثال الأسدي وقرأ على علقمة بن قيس وقرأ على ابن مسعود وقرأ على ابن مسعود رضي الله تعالى عنه وقرأ ابن مسعود على رسول الله صلى الله عليه وسلم عن جبريل الأمين عن اللوح المحفوظ الرب العالمين. أنا أقرأ برواية ورش عن الإمام نافع المدني من طريق الأزرق من كتاب التجريد للفحام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह, ये थे हमारे अजीज़ मुसाहिब मुज़म्मिल नूरसारी। तीनों कैफियत में माशाअल्लाह बहुत उम्दा पढ़ा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इनको भी मश्क़ पर मज़ीद मुदावमत नसीब फरमाए। मुकर्रम